مو معركة راي عام، الطرف الاخر حتى يكسب الراي العام سوى طلع جثتها عارية. اسالكم بالله اكو واحد يقبل على بنته يطلعوها ميته وعريانه ويطلعون كل لانها قضية راي عام، نريد حق المراة. اساسا اعتبريني انا جاي هلا قبل السؤال. okay. الجثة عند التصوير مالتها عند مصطفى سند. اي. والجثه ما بيها الجروح العميقة ولا بيها كدمات وطبيعيه. زين. تبين وحده ضاربه روحها وميتة مثلا. اي. واكو راي عام يقول قتلت، ومصطفى يسوي يتجرأ ويطلع جثتها حتى يثبت روايته. مصطفى دائما يتهاجم. مو مصطفى سند، اللي اقول اي واحد يقول يدعي روايته اذا سواها وطلع صورتها شو يسوون به؟ مو يعوفون القصة كلها. هي حرمه ميت، حرمه مرأة. مو هي ليش ما تباوع لها من هالطرف؟ حرمه مرأة. يعني ليش هذا الراي لان بيزخم ولان بيضغط وبيدول وكذا انت تدافع عنه؟ مو اكو، يعني انا عندي رواية اقل خدشا من هاي، رواية بسيطة استحي احكيها دفاعا عنها. ما احكيها، وهي قصة بسيطة تصير عند اي واحد. المراة تعرضت لاغتصاب. التقرير لا التقرير موجود. هذا حقيقي ولا لا؟ التقرير موجود. البنت بعت بنت باكر ما ملموس اظفرها ما ملموس.